يقول رايد واحد يفهمني عالبيه. انا اتساءل شبيه صارت عندي عادية، اي انسان ما يهزني كلامه. مليت العشق والشوق ما سمع، ما خليت خط رجعه حتى تنزل الدمعة. الله. وعلى اللي راح ما تقوم القيامة. الله. ما منطيك اهمية ليش ترد لي يومي. انصحك قلل الجي بعد ما يفيد ملقاي. هي المشكلة هاي طيبة قلبي الهواي. الله. ما عندي شنو تراي وهي شجازت هذه. الله الله.